البركه. 3 خرفان. لا خف عليها شويه. 3 خرفان ونختم. 3 خرفان ونروح. لا ما هو 3 خرفان انا بالفعل مش عارف اقول بعدها حاجه. معلش 3 خرفان وهنروح انا وانت. مش هنروح. لا لا انا ولا انت. لا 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 احنا عندنا مساحه من الحريه والديمقراطيه في البلد دي تسع كل العالم العربي 10 مرات. دي حقيقي. وده سر ان احنا بنتقدم. دي حقيقي. فانت حاله شعريه مهمه جدا، فنقول 3 خرفان. ما بنخافش من حد. نقول 3 خرفان. انا خلي بالك هروح لوحدي. على فكره هو يعني هو اللي ما بيخافش، انا بخاف. اتفضل. 3 خرفان قصيدة صوتها عالي قوي يا استاذ عالي عالي. انا عايز اقول لك لو فتحت التليفونات هقعد معاك للصبح، فخلينا في الحالة دي. اتفضل يا 3 خرفان ودي حكاية وكان يا مكان، ولا يحلالي اي كلام الا بذكر النبي الهمام عليه الصلاة والسلام. 3 خرفان ومعزاية عشان عليك يا رب، ومعزاية وشجراية وبير بترول وبيت عمران. نقول تاني 3 خرفان ومعزاية وشجراية وبير بترول وبيت عمران، وغيط سارح لحد عينينا ما تودي، وشمس أصيلة بتجمع ولا تودي، وديب فجعان. 3 خرفان ما يتكلوش في يوم واحد، ما يتهضموش. راح للخروف، أتخن خروف، قال يا خروف عيال اخوك متنعنعين ومتنغنغين وانت هنا في اسوأ ظروف يا دي الكسوف. راح الخروف علشان خروف، ضرب الخروف، الديب هيسكت. راح للخروف 3 خروف، شفت الخروف ضرب الخروف، احميك انا وبات معاك في الدار هنا واديني بس انت مكان. راح الخروف علشان خروف اداه مكان. يوما سنقرأ في الجريدة يا بلادي أننا كنا خراف، سيجف هذا النفط فوق جلودنا ونودع ال7 السمان ونلتقي 1000 عجاف. سيدون التاريخ أسماء الملوك العادلين الصابرين الساكتين الكاتمين الصوت بين شعوبهم مثل الزراف. سيحاكم التاريخ حكام العروبة كلها وسينزع الأظفار منهم في سبيل الاعتراف. إني أحبك يا بلادي مرغما وأقول شعرا يا بلادي مرغما، والشعر لو مس السياسة يستحيل مصائبا، والشعر لو مس الصعيديين مثلي يستحيل كحد سيف لا يخاف. أنا لا أخاف. من كام سنة بنهش بإيدينا الفيران ونقول ما نتدخلش في أمور الجيران. من كام سنة رسمين رجولتنا أدب، نكشين إيدينا نكش حنة وقلنا سنة، ورمينا من إيدنا سلاحنا وقلنا هدنة، وبلدنا بكر بتغتصب يعلى صوتها غصب عنها نتهمها بالشغب. يا بلاد مليها إلا العجب، يا معرمين شعر وأدب. هي الرجولة تتوزن وقت الغضب غير بالغضب، هو اللي متاخد غصب مش برضو يتاخد غصب. يا بلاد مليها إلا العجب، يا معرمين شعر وأدب. الوزن هو اللي اختلف ولا الميزان اللي اتقلب؟ من كام سنة بنسأل بهية مين قتل مين قتل مين قتل، واحنا اللي قتلينه بإيدينا. مدينا ايدنا للغريب وفي بعض عضينا وعدينا.
مين اللي ظالم في الحكاية ومين جبان؟ ما نلومش عالديب اللي خان، احنا اللي خرفان بالوراثة. الصبر وارثينه وراثة، والطاعة وارثينها وراثة، وارثينه وراثة، وحاجات كتيرة مش وراثة احنا خدناها وراثة. انا كل ما اتذكر تحية العلم، انا كل ما اتذكر تحية العلم يسرح خيالي. انا كل ما اتذكر تحية العلم يسرح خيالي. كان صوتي لسه عيالي بس عالي، كنت احس اني بهز المدرسة. كان العلم من فرحته يرقص على الساري اللي شايله. طب كنتوا ليه بتعلمونا نحفظ البر وجمايله؟ طب كنتوا ليه بتعلمونا نكره الظلم وعمايله؟ لما انتوا ناويين تسجنونا في ارضنا كان ايه لزوم العلم وهمومه ورزايله؟ طب كنتوا سبتونا بهايم، كنا نمنا مرتاحين. ازاي ابيع ارضي وعارف اني جسمي اصله طين؟ طب كنتوا علمتونا مثلا اننا من اصل تركي او اوروبي، ان جسمنا اصله حلاوة او ملبس. اشمعنى طين؟ اشمعنى طين؟ طب ولما الطين يروح ايه اللي فاضل؟ والمين نغني ونفدي روح؟ والمين نناضل؟ والمين اعود واشتاق واحب واغير وكافح؟ والمين اغني واقول بحبك يا بلد والحب طافح؟ لاموا عليا الناس عايزين اقول اشعار في محمد الدرة، مش قايل مش قايل. ما انا لما قلت زمان يا بلادي يا رحبة قالوا دوات سافل، واللي اتلوت مني واللي اتجمص مني ونزلت عينيهم من الخجل في الارض وبهدلوني وحدفوني البعض وقالوا بردك عيب، القاعة فيها بنات، القاعة فيها بنات. طب يعني وفلسطين مش برضو فيها بنات؟ والله دي فلسطين نسوانها رجالة، هم اللي عمالة واحنا اللي جوالة. عندينا تبقى الست ولدها طول الباب وتخاف يروح مشوار، وهناك حريم من غضب شايفين عيالهم ذهب، وعشان ما يلمع زيادة لازما يدوق النار. وتقول أقول أشعار هما 3 كلمات: نعم، أكيد، طبعا. وطول ما فيه جبنة فرعون بيتفرعن، والشعر أصله جبان، اللي يقولوا جبان واللي يعيدوا جبان. قلنا بلاش نكتب والحرب أولادنا، قالوا حرام والنبي خلولنا أولادنا، خايفين على عيالهم بالجنة ونعيمها. شفتوش خيابة وهم؟ الاسم رجالة والاسم عندنا دم. دي أم موسى المرة خافت على ولدها رمته في قلب اليم. واحنا بنتسولج واحنا بنتعولم وبنتشوي قرارات، تطلع قراراتنا صورة جماعية على صفحة الجورنال. يا مشجع الفرسان، همست في ودني بحبك، همست في ودني بحبك. كان جسمها مفرود والخمرة عمياني، وبياض ايديها كان بيزعج لما تعدل شعرها الواد بيعرج من الرصاصة اللي في رجله. شدت حزام الروب وبانت زي شيء معرفش شعري يوصفه، كانوا العساكر جربوا والواد متبت على الحجارة اللي في ايديه. مدت ايديها وقفت كل الساعات، صوت الكاسيت نبهني اني في شقتي كانوا العساكر جربوا بيجربوا والواد متبت على الحجارة اللي في ايديه. وقعت جزازة البيرة من ايدي على طرف السرير، الواد صرخ في مخبأه، فتلفتت قلقانة خايفة للجرح، جريت على الصوت العساكر وابتدى صوت الرصاص يملى الجبل. دورت عندي في الدولاب على حاجة تنفع لجلي تتحزم لي بيها، ما التقيت غير شال اخويا اللي اتقتل تحت الجبل، كان برضه يعرج لما يمشي من الرصاصة اللي يفرج.
وكان متبت على الحجارة اللي في ايديه. مين اللي خانك يا وطن؟ قلعت حلقها لما عورني في رقبتي وحطته جنب السرير. نامت على الأرض العساكر لجل تسمع دبة الواد اللي لسه مستخبي. اتكسف صخر الجبل من وقفته، هيج رماله على العساكر. سامحيني يا وحدك، ما اقدرش اعيش هارب، انعس في حضنك كيف، والرملة في الصحراء واقفة وبتحارب. أعطوني عاما تقريبا لأجيد اللغة العبرية، فالجاري في وطني هذا أخجلني صدقا أن أكتب شعرا باللغة العربية. أنا مش هقول شعر تاني يا أستاذ سيد. أنا مش هقول شعر أنا تاني. كمان